سلام، ازول ولا نازول. اسمعوا هذا المقطع هذا. Alger Saint-Pétersbourg, vol direct, trois fois par semaine. C'est la dernière ligne ouverte par la compagnie nationale Air Algérie. 4h15 séparent désormais les deux villes. À l'initiative du président de la République, Abdelmadjid Président la République المزور الكذبون. علاش حلوا هاد la ligne Alger Saint-Pétersbourg؟ على واش؟ باش يروحوا الحمرة والبعرة يعقبوا les vacances؟ ما كاش من هادي باش يعقبوا ب les vacances. 100 اورو، او قال لكم 100 اورو ما يتكفيش، يعطيكم 1500 اورو. واش من عام بعرة والحمرة يروحوا يعقبوا les vacances في الروس؟ واش من العام بعرة والحمرة يفواياجيو comme touristes؟ En général فهمت، الجزائريين يروحوا يخدموا، عمرهم ما راحوا pour le tourisme. باش يروح ال tourisme باينه يروح لتونس و l'Italie ولا l'Espagne. علاش تروح حتى لسان بيترسبورغ؟ واش كاين فيها؟ واش فيها؟ البرد. واش يديروا الجزائريين تما؟ واش يدير؟ والو. الجزائريين ماشي تاع tourisme. باش تخدم رواسة déjà راهم ضايعين تما، ضايعين على بالكم، هاربين بلادهم. راك تشوف فيهم هاربين، يقطعوا في les passeports وكلش، connaissance de cause. على بالك علاش حلوا هاد la ligne؟ باش هما يجيو KGB الارهابيه والعسكر يجيو على الضربه تاع النيجر. علاش حلوها دركا؟ شحال هادي عندها 3 heures، 3 سوايع فاتوا، حلوها جديده باش يجيو les soldats les terroristes تاع فاغنر، يجيو في الطياره، يكاموفليو روحهم في الطياره، comme quoi عندنا la ligne سان بيترسبورغ الجزائر، بس زعما باش ما يمرقوش. طيح مع ال FBI وطيح مع موساد وهذيك، يا واحد الكافي يا واحد. وراح يجري هذا الكلب تاعهم، هذا البوار راح يجري، عيطوا له يجري، راح يجري باش يعطوا له les consignes، دير هكذا دار. هذا البوال، هذا البوال يخدم مع ال KGB direct، باينه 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 كي الشمس هكذا. والبعرة يصفقوا البعرة، surtout هادي واش قالتهم، bravo bravo. شوف ال commentaire تحت هنايا، برافو بعرة والحمرة. داروها la ligne هادي، حلوها باش يجيبوا les terroristes فاغنر باش يجيو الجزائر، يروحوا direct النيجر في la frontière مع النيجر، يروحوا تما. هذا واش يديروا، ويجيبوا السلاح. تماك البرة والحمرة يروحوا سان بيترسبورغ باش يفواياجيو 100 اورو، او قالها لكم هذا المزور، قال لكم ما تكفيش 100 اورو، نعطيوهم 1000 و 1500 على بالعام بالعامين، مش كل عام، عامين 3 سنين يعطيكم هذا. قنبر بكم هاد العرايا اللي راهم في الحكم. وهذا زقاول شنقريحة جاي يجري، راح يعطوا له les consignes، دير هكذا ودير هكذا. باين هذا شنقريحة c'est un pro-russe، يدمر في الجزائر، يحبوا يدمروا الجزائر كيما دمروا سوريا و ainsi de suite. فيق يا النايم، حلوا la ligne هذه ماشي pour vos beaux yeux. روح سانت بيترسبورغ، واش دير تما؟ تفواياجي 100 اورو ياك؟ En général les Algériens يروحوا باش يخدموا حجه وفرجه، يروح يخدم ما يخدم au même temps يحوس وتخدم في الروس. الروس déjà هما ضايعين هاربين من البلاد في الميزيريا. واش تعمل بالك تخلعكم هذا الروس KGB terroristes. هذا هو. انا نقول لكم خوتي، بالكم بالكم الروس وهادو les pro-russes في الجزائر، بالكم منهم، حطموا البلاد déjà au même temps. ولا هادو اللي شو علاش حلوا la ligne؟ ماشي للبره والحمره، حلوها لولادهم وليهم هما باش يهربوا الاموال، باش يهربوا الاموال الروس، parce que الروس la mafia راهي في الروس، يهربوا البلا هادو هذا شنقريحه يلا clique، يهربوا الاموال par avion سهله مهله. بالك هادو حلو la ligne باش يهربوا الاموال هاد. شنقريحه وتبون وصحابه، parce que l'Europe مغلوقه عليهم. من اين لك هذاك؟ يدخلوا يعصروهم. بصح في الروس la mafia، تشوف تعيو تسمعوا تشوف يهربوا كاع الجزائر، يهربوا كاع les devises على الخط هذا، ومن بعد يغلقوها، يقول لك الجزائريين ما كاش لي voyager، يانيليو هذيك حتى يهربوا الاموال. فيق يا النايم، فيق يا النايم، هذه عصابه، عصابه. أزول ولا نزول.